بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. ما شاء الله. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 بارك الله في صوتك. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. الله.
شاء الله. الله. الجمال. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا وكان